يو السلام عليك يا محمد رمضان. حبايبنا الكرام كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كل شيء تمام يا احلى ناس. رجعت لكم مقطع جديد يا اساطير، مثل ما انتم شايفين شباب خلفي. واخيرا الاحداث اللي بفضلهم بلعبه Free Fire Hacker Store، متجر الهاكر. حبايبنا الكرام مثل ما انتم شايفين يا اساطير، عندنا هون شباب مثل ما انتم شايفين على اليسار فوق skin الامبراطور ولا الملك ولا الزعيم تبع نفس من سكنات محمد رمضان. طبعا شباب مثل ما انتم بتعرفوا شباب، محمد رمضان شباب هو مع partner يعني مع Free Fire، ودائما يعني في له سكنات، يعني حبيبي فهمتوا علي، مثل كل الشخصيات الثانية المشهورة الوك هذول، فهم. المهم okay يا اساطير، so ladies and gentlemen حبايبنا الكرام، قبل ما ندخل على المتجر معلم، الله يسعدكم لا تنسونا بزر ال like وال share، ونسيت اهم شيء I'm sorry، لا تنسوا تصلوا على الحبيب محمد عليه الصلاة والسلام يا الناس. okay يا اساطير، okay now حان وقت الدخول، حان وقت التركيز، حان وقت ندخل نتفرج شباب شو في بهالمتجر الهاكر، وشو في ما في، شو في ما فيه، شو فيه وشو في ما فيه، وشو في okay حبيبي والله. okay شباب مثل ما انتم شايفين ال skin معلم حزبة الامبراطور very cool معلم. خلينا نعمل طبعا بالمتجر هاكر شباب، لازم نختار شيئين رئيسيين. طبعا هون انتم ما عم تشوفوا شو هو خلفي، في شيء عنصر خلفي مختفي معلم انتم ما عم تشوفوه. okay بخت الدراجة الحبيبي والله. okay okay الان شباب رح نختار، طبعا رح نختار يعني بشكل حبيبي والله بالحزمه. okay اول شيء، ثاني شيء شباب رح نختار جائزة اضافية. هون عندنا شباب، عندنا هون بطاقات ما بطاقات بس، ولكن بالنسبة لي شباب الافضل شيء واحد ياخذ بطاقة تغيير اسم احسن. دائما بختار بطاقات تغيير اسم شباب، لانه كل بطاقة تغيير اسم شباب حقها تقريبا 400 جوهره حبيبي والله. شو هيك؟ خلينا نعمل تاكيد لان يا اساطير ونبلش. هون حان الوقت الجد معلم. okay ladies and الله، يلا بسم الله. يلا اول ضربه شباب، خلينا نشوف شو راح يطلع لنا معنا. okay بيض معلم. okay ثاني ضربه معلم. طبعا شباب ليش قلت لكم من شوي انه بحب هذا الاحداث متجر هاكر؟ بتعرفوا ليش؟ انا احكي لكم ليش. لانه شباب بعرف يعني كم بعرف كم راح يلزمني من الجواهر مثلا، بعرف ممكن ما في ما راح يعني يعني فهمتوا علي ولا كيف؟ لانه شباب متجر هاكر دائما شباب مثل ما انتم شايفين هون عنا بيعطونا لفات، تمام؟ واللفه السادسة ب 1400 جوهره. لا حبيبي والله معلم، لا هذا مغلينا المتجر هاكر معلم هيك. لا يا زلمة طلع لنا معلم نبر والله ما طبعا يعني بتعرفوا حظي، يعني ما ضروري يعني اقول، بتعرفوا يعني بطاقة تغيير اسم. okay الان شباب، بس كيف هيك اخر لفه ب 1000؟ هون معلم لفه ب 1400. و ايه طمانو. خلينا نشحن جوهر يا اساطير. طول بالك شوي هيك، والله ماني متوقعت هيك معلم، الوضع متغير، مغيرين المتجر هكا ولا شو معلم؟ حبيبي والله ما كنت متوقع هذا الشيء يا اساطير. نعمل refresh عشان نشوف الجوهر، هاي الجوهر وصلونا. okay 600 جوهرة معلم حبيبي والله. الزلمة بعرف حظي بيض، بعرف حظي بيض، بعرف الحظ بيض معلم. هو مكتوب RR محمد عيد محمد رمضان معلم، حزبة الامبراطور. تعال معلم، تعال معلم. شباب كل شيء بتعرفوا انا من محبين محمد رمضان. okay تحياتنا له. يعني معلم ينزل skin له معلم، يعني حبيبي والله لازم لازم ضروري. طبعا شباب الله يسعدكم شباب، لا تنسوا تتابعونا على الفيسبوك يا اساطير، على البث المباشر حبايبنا على الفيسبوك. رحلة الصعود ال Grand master، مو رحلة الصعود شباب، رحلة البقاء في Grand master معلم، مساحتها موجودة يا اساطير. الان شباب ترتيبنا 500، هدفنا شباب نوصل top 100 بس، ولكن شباب بيضة معلم، بيض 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 لا يمشي الحال. okay يا اساطير، so حبايبنا الان شباب خلينا نرجع لورا. طبعا بالنسبة للبثوث المباشرة شباب بعمل دائما على الفيسبوك، بوزع لكم اكواد وما اكواد وحبيب والله ولوز اللوز. الان شباب خلينا نروح على الحزبه معلم، نروح على الحزبه معلم، شو عم بستنانا؟ حزبة محمد رمضان يا جميل، وينها؟ ولك عاش. ايه الطمانو، ايه الطمانو، ايه الطمانو، لك شو هيدا؟ شو هالتاج؟ وين التاج معلم؟ هي التاج معلم. طبعا شباب هذا هي ال skin سبحان الله، يعني الصراحة بيشبه ال skin الملك تبعت ال fire pass الخامس ولا الرابع، ما اتذكر اي واحد فيهم. وينه هذا الملك؟ هذا لاحظتوا علي كيف كيف يشبه له؟ والله معلم عن جد يشبه له كثير. ركزوا معي كيف، وينه؟ وين راح هذا؟ ها شايفين معي كيف شباب؟ خلينا نعمل، خلينا نفتح، نعمل له open، نعمل له تثبيت معلم حبيبي والله. نرجع على ال fashion. شايف؟ ركزوا معي، شايفين معي كيف؟ والله معلم يشبه له كثير كثير تقريبا. التاج لا والله في تاج يعني غير، ولكن معلم حبيبي والله. okay شباب، بالنسبة للتاج هذا عندنا هون التاج لحاله معلم، شيء باللوز. النظارات والله نظارات شيء فخامة معلم. هي العين شباب، هي ما فيها، هي اصلا ما فيها. okay الجاكيت، الجاكيت معلم يشبه skin كمان هيك شباب، يشبه skin الجاكيت، يشبه skin بنعرفه. بالنسبة للبنطال معلم، بنطال نمر الوردي معلم حبيبي والله. الحذاء class class معلم، class كل شيء لوز اللوز. okay زلطي تو رح ندخل نجربه مثل كل مرة، لازم ضروري نشوف كيف شكله باللعب معلم حبيبي والله. بس لا لا شيء مرتب الصراحة، شيء مرتب. يا سلام عليك، روح يا جميل، روح روح. هذا نشوف ايه التمانة. تعال هون ناخذ شو ناخذ شباب؟ هي ناخذ shotgun، لا مو shotgun، ناخذ shotgun. والله خلينا ناخذ بربر، بربر هيك على السريع معلم. لا والله خلينا نغير الطريقة، ليش دائما بربر؟ خلينا ناخذ ال shotgun طويل شباب. شو رايكم يا اساطير؟ ناخذ shotgun طويل؟ يلا نروح. يلا هات لنشوف، هات نشوف معلم الشكل. اوه الدنيا هون يا معلم، شمس وما شمس ووضع باللوز. يا سلام عليك، الله عليك يا جميل، الله عليك، الله عليك. والله شباب الصراحة ال skin شباب انا قيمة يعني اترككم انتم تقيموا يا صديقي، بس ولكن شباب skin عجيب. okay ما يموت هذا، ما يموت، ما بده يموت. يا اخي والله كفو عليه هذا، والله كفو عليه يا زلمة، والله خردتني يا زلمة يا اخي من الحبيب والله بشي باللوز. okay وينها؟ تعالوا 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 يا اخي، وين طلع؟ ليش طلع؟ wow والله يا زلمة شو هاد؟ معلم هذول معلم الصبح فايقين ورايقين وحبيبي والله سهرانين تعالوا تعالوا سقف معلم انت. تعال معلم قاعدين فوق بعرف شو عم تعمل. بربر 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 يا اخي ما يجي headshot ال shotgun الطويل هذا، يلا ما يجي headshot يا زلمة ال shotgun الطويل هذا. ايش طول بالك معلم، طول بالك بظبط له والله معلم، طولي بالكم طولي بالكم طولي بالكم. هذا مع دول معلم مبسوطين على حالهم من الصبح معلم، طولي بالك. مشكلة الشباب صرنا زمان ما عم بلعب يعني، بلعب بال score شباب ما يخليك تلعب على الاحمر، ما يخليك يعني مو تصير noob بس، ولكن يعني حبيبي والله. تعال تعال يلا على اللوبي، على اللوبي، على اللوبي. ولا في واحد يضربني. روح موت على اللوبي. هذا معلم شغلي كريستيانو يا الله. موتي يا ربي يا زلمة يا زلمة، لا يا ربي سنتك يا هربت مش عارف. ابلع ولا بس هيك شبت ايدي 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 ما عم تاخذ. صار لي زمان شباب ما بلعب، مثل ما قلنا بلعب دائما بعد يعني لعب من بعد، فهمتوا علي كيف؟ تغير الوضع بس، ولكن شباب رح نرجع easy فريزي معنا. تعالوا بس نقتل هذا الاخير. wow يا زلمة شو هذا؟ اقسم بالله صوت سيارات يا معلم. ايوه هذول فايقين ورايقين الصبح حبايبنا الكرام. ال skin باللوز، لوز اللوز معلم. so ladies and gentlemen حبايبنا الكرام، شكرا لوجودكم معنا اليوم، ان شاء الله عجبكم المقطع يا اساطير. لا تنسونا من اللايكات والشيرات والبارتاجات يا احلى ناس، ونشوفكم مقاطع جديدة يا شباب، ونشوفكم على البث المباشر ان شاء الله على الظهريات او المغرب يعني، على كيف. okay حبايبنا، نشوفكم على خير، السلام عليكم.